عيد مبارك وكل عام وانتم بخير لكل متابعين تاعي القدم وجدد. ان شاء الله كل عام وانتم بخير وصحة وعافيه، وان شاء الله ينعاد علينا ايضا شهر رمضان بالصحة والهنا. ان شاء الله تكونوا جوزتوا شهر رمضان بالصحة والهنا والعقوبة العام الجاي. En tout cas كان الشهر سريع جدا، يعني كلش جاز في رمشه عين، ما حسيناش même pas للوقت جاز وكلش يجوز. يا سعدوا اللي يجوزوا بالعبادة والذكر والصبر. ومن هذا المنبر كاين بزاف نساء اللي ما يعرفوش، حبيت نقول لهم برك ولا نذكرهم باللي يعني اي مراة تعبت في دارها وبذلت جهد كبير خلال شهر رمضان، يعني malgré الصيام ولازم العبادة، وبالك كاين اللي عندهم دراري صغار وتعبوا، ربي ما يضيع اجر حتى واحد، كل وحده يجازيها ربي، وكل حاجة ان شاء الله تكون في ميزان الحسنات. هذه هي، وخاصة نهضروا على الايام الاخيرة تاع شهر رمضان اللي النساء الجزائريات ككل بداو حلويات التقليدية اللي استقبلوا بهم العيد الفطر bien sûr، في مختلف انواع واشكال الحلويات. نحبوا نستقبلوا العيد في احسن صوره من حيث اللباس ولا الاكل، ولا يعني تلقى حتى ديك الصبحية نديروا الطعام، وكاين يدير رشته، كاين يدير شخشوخه، كل واحد على حسب اصله وفصله. انا حبيت نشارك معاكم كيفاش قدمت الحلويات تاعي التقليدية وش درت. هاد البلاطو كنت شريته déjà قبل رمضان، عجبني بزاف، كان en promotion، هو يدير 300 الف وانا شريته 220 الف. عجبتني la forme تاعو، قلت ولا غنديه هكا ان شاء الله الا حيانا ربي راني حن présenter فيه les gâteaux تاعي تاع العيد. كنت درت هذيك التشكيلة من انواع تاع الحلويات، ودرت ايضا تشاراك العريان والمقروط، ولكن ما كفتنيش سنيوه فاش حطيته، وريت لكم غير هادوك. وكنت هنايا commandit هاد les boîtes à bonbons تاع دراري صغار، علب تاع الحلوة. انا قلت ولادي صغار هكذا باش يفرحوا بالعيد ويعرفوا واش معناتها العيد، يعني دوكا على حسب العمر تاعهم لازم نفرحوهم على حسب قدهم. دوكا هما صغار لازم ندير لهم des petits bonbons ليهم نبولات عفايس شابين هكذايا باش هما مثلا يفرحوا بحوايجهم ويعرفوا اجواء العيد. لازم تكون الفرحة، لازم تكون البهجة. كنت déjà وريت لكم في les sachets تاع هاد العلب المراة اللي خدمت لي، الا حبيتو تخدموا عندها. وكيما سبق وريت لكم هذاك ال sachet تاع الحلويات، كنت وصيت الزوج تاعي باش يشري لي الحلويات، ولكن ما شراليش بزاف، هو حسبات له نسحق غير شوية، ولكن العلب هادو كانوا كبار بزاف وما عمروليش بزاف الحلويات. كنت تمنيت لو كان شريت لهم العاب صغيرة هكا نديرها لهم من الداخل، ما سعفنيش الحظ الله غالب. ودوكا شوفوا خياتي هذه اللبسه اللي اخترتها لنهار العيد. كنت هنايا شريت هاد les accessoires اللي فيهم ras de cou، فيهم زوج منيكشات وفيهم bracelet، كما راكم تشوفوا فيهم لويزات، ولويزه فيها عقاشه من تحتها، يجوا سوا سوا مع الجبة اللي كنت اخترتها في اللون الاسود. راني وريت لكم اللبسه تاعها، شوفوا ال tissu تاعها جاي en satin وجاية brodé في الرقبة واليدين. وبعد ما وريت لكم شحال نلبس juste التستاف تاع ال gâteau bien sûr اللي كنت حنديه معايا لفاميلتي وفاميلتي راجلي والحباب كاع اللي يتفكروني. كنت شريت déjà هاد les boîtes صغيورين يتباعوا 4 ب10,000، انا بزاف عجبوني، فيهم الوان مختلفة. هنا كنت حكمتهم حليتهم وبديت نحط بالحبه من كل نوع هكا، وجدت لهم كاع ديك la boîte تاع الكاطو كيما وريتها لكم. وكان راجلي حبطهم la veille باش غد من داك الصباح ما نقعدوش رافدين وحابطين، مالك حبطهم حطهم في الطوموبيل، وصباح غير جا من الجامع خرجنا directement رحنا لدار عجوزتي. شوفوا هنايا كانت 9 تاع الصباح كي دخلت لدار عجوزتي، بيت ما عيطنا عليهم، هذيك ريحه تاع طعام كانت معبقه كاع ديك الدار، واش نحكي لكم، يعني كان كلش طايب وكلش واجد. دخلت انا ومرت لوسي en même temps في وقت واحد، يعني دخلنا لدار عجوزتي ولا يعطيها الصحة كانت وجدت كلش، ما قعدنا حنا غير نحطوا الطابله. موراها بداو يدخلوا الناس، بدينا نستقبلوا في الناس ونعيدوا عليهم، يعطيهم الصحة كاع ديك اللي جاو اللي تفكرونا ب la part تاع الكاطو. حنا تاني كنا رجعنا لهم على 11:30، بدينا نحطوا في الطابله وفطرنا. نسيت la séquence باش نصور لكم، كنت ميته بالجوع، كان عندي بزاف ما كليتش الطعام. مور ما فطرنا وغسلنا الماعن رحنا directement كل واحد حكم بلاصة، ريحنا شوية، رقدنا واحد سويعه هكاك، نضنا شربنا قهيوه. هذه الحلوة تاع جوزتي دارت غريبيه تشارك السكر والمقروط وحطت السمسه. تقريبا كانت الفاميليا كاع ديك جات صافي. موراها نضنا لبسنا وكل وحده خرجت مع راجلها، رحنا نقبلوا على الوساتي. بدينا بلوستي الكبيرة ولوستي الصغيرة ما رحنا لهاش، au contraire هي اللي جاتنا وفطرت معنا في دار عجوزتي. وهذه كانت الحلوة تاع لوستي، دارت les sablés تشارك مسكر، المقروط الكوشة، دارت البنيون ويعطيها الصحة. كان هذا هو le gâteau تاعها، قلت لها غنشاركو معكم وتشوفوه. وموراها رحنا directement لدار ماني الله يرحمها ويوسع عليها، رحت نقبل على خالاتي. انا نقول لهم خياتي ما نقول لهمش خالاتي، راني نقول لكم خالاتي غير باش تفهموا وين رحت. ثم هذيك دارنا، دار ماني، دار يما، الدار اللي تربيت فيها. كانت هذا هو التشكيلة اللي داروها، داروا كاطو قمة في الروعة، من البنه من الزين، كما يقول الهبال تاع الدنيا. هذاك le chef الهبال تاع الدنيا، كل حاجة بالطبع وكل حاجة بقيمتها، يعطيهم الصحة ان شاء الله. وهذه كانت المينوشه تاعي الصغيرة، شوفوا اللبسه تاعها، واللي قدامها بنات خويا تاني الله يبارك عليهم، يعني كاع كانوا كي العذرات ما شاء الله ربي يحفظهم. وكانت هذه هي اجواء العيد، جوزناها غير ب les tournées، la famille tout ça. نتمنى انكم نتوما تاني كنتوا جوزتوا يوم سعيد، الله يدوم المحبة وربي يبقي يستر. حنوا قلوبكم يا اللي ماكمش تهضروا، الدنيا هذه ما فيها والو، كل شيء يجوز وغلبوهم نتوما بحسناتكم. ما قعد لي غير نقول لكم بقاو على خير وتهلاو في روحكم، وبالكم تنساو ديروا les j'aime ديالي.